أمي بالدنيا كلياتها. مفاجأة من الفنانة ديما بياعة. عمري قلت لك عندي جوهرة. يا عمري حبيبي حبيبي كل عام وانت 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 بخير. تفضل انت. طب ما يعني استغربتي؟ لا والله يعني هلا تاركتها بالبيت، بس عن جد مفاجأة حلوة، حبيت. أحلى أم بالدنيا. لا هذا بكي فرح أكيد يعني طبعا. لا ماما دائما هي ربتنا هيك يعني، تحسي وقت ما عندك أم فعليا ربتنا على محبة بعض، ربتنا إنه نخاف على بعض، ربتنا إنه نحن فعلا نضل عيلة.